سهرك وأرقك، حزنك وقلقك، وجعك وألمك، صرختك، دمعتك، يعلمها الله، يسمعها الله، يبصرها الله، فيرفع بها درجتك ويغفر بها زلتك. قال صلى الله عليه وسلم: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن. سلام عزيزاتي، صباح النور، صبحت عليكم بالهنا والخير ان شاء الله. صباحكم برباحكم اخواتاتي العزاز. كما عودتكم دايما معايا الحيوية والنشاط. ما تنساوش دايما تصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم، ودايما الورد اللي قلته لكم، ربي يفتح لنا البيبان وربي كيما نقولوها ربي ينجحنا وربي يعطينا الخير وربي ان شاء الله يفتح الابواب. دايما دعيوا اخواتاتي، الدعاء يبدل القدر اخواتاتي العزاز. وما تنساونيش بهذاك ال j'aime والاشتراك وهذاك ال commentaire الصغير مليح كيما نتوما متتبعاتي العزاز. هاني جيتكم ب l'anniversaire وقولوا لي سنة حلوة، ان شاء الله بطوالة العمر ان شاء الله خواتاتي ليا وليكم، وان شاء الله تعقب علينا هاد العام بالصحة والهنا ان شاء الله، ويطول لنا ربي في عمرنا ونعيشوا مع وليداتنا ويعيش لنا وليداتنا بالصحة والهنا. واللي ما عندوش الوليدات ربي يرزقه، ودعوة من القلب خواتاتي العزاز، ربي يرزقكم من ان شاء الله. ربي اللي عنده امنية في قلبه سواء اولاد سواء زواج ربي يرزقكم ان شاء الله بها، وربي ينجح لكم وليداتكم في قرايتهم ان شاء الله يا ربي. وهنا يعني l'anniversaire هذا داروها لي وليداتي مفاجاة صدقوني، وعلى بالكم trimestre هذا قليل يعني وصغير في شهرين برك، قاعدة ما نكذبش على خواتاتي قاعدة نزرب يعني هكا الدرس اللي يطيح يحفظوه هاك، وعلى بالكم بالروتين تاع القراية باه ما نفزدلكمش. وقلت لكم نلقى وليداتي يعني فاجئوني بهذه la tarte يعني المتواضعة، وكما نقولوها ومليحه كيما نتوما خواتاتي العزاز. والله العظيم غير يعني ما كنت على بالي، فاجئوني بحويجات يعني بسيطة وفرحتني، تكذبوا خواتاتي فرحتني يعني، ودعيتهم يعني دعوات من القلب. يعني يقول لك حويجات بسيطة و surtout من عند الوليدات، يعني ربي يحفظهم ويحفظ لكم وليداتكم ويعطيكم ما تتمناو خواتاتي العزاز ليكم ولوليداتي ان شاء الله، وربي يفتح لكم الابواب المغلقة ان شاء الله يا خواتاتي. وان شاء الله ربي هاد الشمعة تضوى علينا ان شاء الله ويضويها ربي عليكم خواتاتي العزاز. ودايما ما تنساوش تدعيو وليداتكم وتدعيو لنفوسكم وتدعيو لازواجكم ان شاء الله. ان شاء الله ربي يكبرنا في طاعته ان شاء الله خواتاتي. وقلت لكم فرحوني يعني سحيت بواحد السعادة يعني ربي يحسسها لأي واحد خواتاتي. وهنا كنت تعرفوا يغنيوا لي في الغناية تاع الأعياد ميلادك، وتعرفوا الوليدات نعطيو لهم على قد عقولهم نزهونوهم، يعني ماشي دايما الجد الجد الجد، اصلا تتملي من الروتين. et ben مالا دايما نتعايشوا، ساعات نفرحوهم ساعات انا ما نكذبش عليكم انا نمد كل صغير نمدلو هواه، بصح كاينه يعني يقول لك كيما يقولها القوري تحبسي في des limites هذوك، ماشي لازم ما ديباسيهمش. دايما الصغير هذاك تفهميه باللي هادو الحوايج يعني عندهم حد. et ben العبد نمشيو مع وليداتنا، ماشي حنا رايحين نهزو الصوت ونقيلو نقتلو فيهم ونقيلو نرهبو فيهم، لا لا، نتوما قد ما تحليو اللي وليداتكم الحياة هما تعجبهم صدقوني. ليش تها يغلطوا ربي ويغفر، ربي ويغفر خواتاتي العزاز. et ben نتعايشوا معاهم وهما يعني ربي يهديهم وحنا ربي يهدينا ان شاء الله ويطول لنا في بالنا. ودايما ادعيو لنفوسكم، راني نوصي فيكم اخواتاتي. ودايما عيشي ملكه اختي، عيشي ملكه بابسط يعني الحوايج، عيشي ملكه ما تخسري، ما كيما نقولوها ما انتي تحاولي تخدمي، نهضرها لك، تحاولي تخدمي اي حاجة في الدار برا، اخدمي اختي العزيزة، اخدمي وعيشي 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 روحك وعيشي وليداتك. ما نكذبش عليك الوقت هذا راهو صعيب، والعبيدات يعني ما قدرتش على المعيشة هذه. et ben لازمنا نجتهدوا ونخدموا. وشوفوا لي ال cadeau هذا المتواضع، نقول لكم المتواضع، المتواضع هذا صدقوني فرحني فرحني خواتاتي العزاز. هذا دارته لي بنتي يعني الصغيرة. على بالكم انا الله يبارك عندي زوج بنات وزوج ذكورة، يعني الحمد لله. شوفوا جابوا لي يعني حويجات صغيرين وفرحت بيهم، يعني ربي يفرحهم في الدنيا وفي الاخرة. صدقوني خواتاتي العزاز، يقولك الحجرة من عند الحبيب تفاحة، يعني وليداتي فرحوني ما شاء الله ما شاء الله خواتاتي العزاز. وهذيك الشيكولا Moments على بالكم بنينه وحلوه كيما هما خواتاتي، صدقوني يعني قلت لكم يعني فرحت من القلب. والحوايج تكتبوا لي سخفت عليهم جابوهم لي، قلت لهم ما بقيتش نزيد نشري هادو الحوايج هادو السكن، ما بقيتش. ما شاء الله جابوا لي يعني شوفوا جميع حاجة مشيت معاهم وقلت لهم هذه مليحة جابوها لي، وربي يملح شانكم وشانهم خواتاتي. صدقوني هذا ال sac ال vert هذا vert drapeau، يعني ما شاء الله يلاق مع يعني هكا les tenues كيما نقولوها في ال noir، تكاسيه يعني مع خمار. شوفوا ما شاء الله خواتاتي العزاز ما شاء الله. راني نخلي فيكم تتفرجوا، ما نقلقكم بالهضره، بالك هضرت بزاف سامحوني، وانا ما نكذبش صدقوني. يعني متتبعاتي الغاليات راني نسوحه بكم اسره تاعي الثانية، والله العظيم اسره تاعي الثانية. تشوفوني هكا باه يعني نزيد نحط فيديو في la chaîne تاعي، صدقوني هكا نقول يا دوكم توحشوني، درك راني لازمني يعني نحط لهم باه يزيدوا يشوفوا. وشوفوا لي خواتاتي هذا يعني وماهوش احمر هذا Yves Saint Laurent، ماهوش احمر هذا orangé، صدقوني ما شاء الله ما شاء الله. يعني يهبلوا وعطيوني رايكم، بالك انا ما عنديش ذوق، بالك نتوما يعني هكا كي تشوفوهم ما يعجبوكمش، يعني ما نعرف. شوفوا يعني ربي يحفظهم. شوفي يعني تكذبي هما بابا عطاني هكا بابا عطانا هكا، وما تغنيسك هم في ريصانهم حوايج يعني اللي كنت انا كي هكا نجوز وهكا نروحوا للمول ولا نولي نقول لهم هذه مليحة، يتصرى لاي وحده لاي اخت ولا لاي ام، خي تقولي لها هذيك الحاجة مليحة وما تغنيتكم حاطين في بالهم. هذا ال sac Yves Saint Laurent دارتهولي بنتي الكبيرة ربي يحفظها. قلت لكم ما هديتش نزيد نشري الساكان ما شاء الله، يعني جابولي les couleurs اللي راني حابتهم. وشوفوا لي هذا شريهولي وليدي الصغير، يعني ربي يحفظه. صدقوني خواتاتي غير قاعدة نحكي لكم في القصة كيما صرات. كانت عنده هذيك الحصاله كيما نقولوها السقاطه، احنا نقولوا في الشرق ويقولوا تاني الشحيحه، قاعد يصدر فيهم على اساس انا اللي قلت له هكا، قلت له شوف بابا انت بابا كيجيب لك الحلوى ونجيبوا لك هادو السما السقايط، علاه ما تديريش سقاطه وتعود تحط فيها يعني حصاله كيما نقولوها، وتعود تحط فيها الصوارد اللي نمدولك عادي يلم فيهم. والله العظيم كي رحت شريناه، يعني هو واش قال لي البارح، قال لي ماما انا حاب نشري لك sac Gucci. انا شوية بني يتبع، ما نكذبش عليكم، يتبع يعني في التلفزيون هكا. انا اصلا يتفرجوا ولادي اليوتيوب، ما نكذبش عليك ما عنديش انا les chaînes هذوك تاع الجزائر وهذوك les chaînes ما عنديش. سما ولدي هكا ما شاء الله هز يعني هكا حويجات، يعني ربي يحفظه خواتاتي. تكذبي قال لي ماما حاب نشري لك sac. قلت له لا لا بابا ما تحلهاش. قال لي ماما حاب نشري لك sac. صدقوني برب العالمين رحنا للمول وشرالي الواحد يعني هذا ال sac. حتى قلت له للراجل، قلت له يعني مول المحل، قلت له صدقني. وشافوا كي قال لي بكده هذا ال sac، انا قلت له le prix، قال لي ياه، قلت له كنت اللي قلت لي نشري لك. قال لي ماما انا ما تدينيش صواردي هادو كامل. ضحك الراجل منين ولا نقص له. ويعني ربي يحفظكم ويحفظ لكم ما عندكم.